علاش كاينين لعابه ديال الكره كيديروا كونترول بالون بكل سهوله عكس بعض اللاعبين اخرين اللي كيلقاو مشكل في ترويض الكره، ففي بلاصه ما يفكر في لاكسيون اللي غيدير او لا ديسيزيون اللي غياخذ من بعد الكونترول كتلقى الشغل الشاغل ديالو واش غيكونتروليها اصلا. فشنو ندير انا كلاعب باش نولي بحال اللاعبين اللي كيديروا كونترول بكل سهوله؟ عميتي سلام. العقل ديالنا عنده واحد الليميت، هو انه ما كيقدرش يركز على بزاف ديال الحوايج في نفس الوقت، وهذا الشيء هو اللي كيتسمى في علم النفس بالعبء المعرفي او الكوغنيتيف لود. تخيل راسك انت كلاعب ولا لاعبه ديال الكره باغي تكونطري واحد الكره اللي جاياك في السماء، الا هذاك الجيست ما كنتيش محكم فيه وكديرو بلا ما تفكر فيه، العقل ديالك خصو يستهلك من الطاقه ديالو باش يفكر كيفاش يقدر يدير هذاك لو جيست، وما غاديش يبقى عنده الطاقه اللازمه باش انه يفكر مثلا فين كاينين صحابك، فين كاينين الخصوم ديالك، ولا شنو هو احسن قرار تقدر تاخذ في ديك اللحظه. اما الا هذاك الجيست ولا عندك اوتوماتيك، العقل ديالك كيبقى عنده ليسباس باش انه يفكر في حوايج اخرين اللي مهمين واللي يقدروا يعاونوك باش انك تاخذ قرارات افضل. تماما بحال فاش كتعلم تسوق الطوموبيل، الاول كتكون كتفكر في كل شيء، فين كاين الفيتاس، فين كاين الفران، فين كاين المرايه، ومن بعد فاش كيدوز الوقت كتولي انت ولا انت كتسوق وانت كتهضر مع الناس اللي حداك ولا كتصنت الموسيقى. عرفتي علاش؟ حيت العقل ديالك ولا عنده داك الشيء اوتوماتيك وبقات ليه البلاصه فين يركز على شي حوايج اخرين. حتى في الكره ولا في الرياضات الاخرى كيوقع نفس الشيء، كل ما فكرتي اقل في لو جيست كل ما كتقدر تفكر اكثر في الكره ديالك. الا بغيتي حتى انت ولا انت تعلم دير لي جيست ديالك بلا ما تبقى تفكر فيهم بزاف، كتب ولا كتبي لي كلمه فايل في الكومنت هنايا لتحت، غادي نصيفط لك نصائح وتمارين اللي يعاونوك توصل لهذا المستوى هذا. تشاو، على بروسيما.